جبت لكم انجح وصفه تاع المادلين، تصلح بزاف المشاريع، تخرج كميه ما شاء الله اكثر من 32 حبه. على حسب نتوما شحال ديروها، صغيره ولا كبيره. تجي مشقه، تجي من اروع ما يكون، تجي خفيفه. الوصفه هذه هنايا راها مسرعه، الا حبيتوا الوصفه بالتفصيل تلقوها على قناتي. اسم القناه نفس اسم التيك توك. بسم الله نبداو. عندي هنايا في البيترا ولا باتر ولا براميكسر ولا حتى باليدين. ديروا ربع حبات تاع البيض، ديروا له رشه تاع الملح. انا خدمت كميه كبيره، راح ندير له كاس تاع السكر وربع كاس تاع السكر، يعني كاس وربع بالمجموع. الكاس هذا تاع ام وليده غني عن التعريف، يعني ما تقولوليش ما عندناش، كاع الناس عندهم هذا الكاس. بدينا نضيفوا بالعقل هذاك السكر، كاس وربع. درت لافاني تاني في الاول ما شفتوهاش، وراح نضيف كاس تاع الحليب، نفس الكاس دائما نعبروا به جميع المقادير. نبدا نضيف الكاس غير بالعقل ونخلط، دائما نخليها على سرعه عاليه باش يجيني المادلين تاعي خفيف. بعد اللي حطينا الحليب هو الاول، عاد نبداو نحطوا الزيت كما قلت لكم كاس وزائد ربع كاس. ما حبيتش ندير لكم المقادير بالميزان، حبيت ندير لكم بالكاس باش تقدروا كاملين تجربوا، خاطش كاين اللي ما عندهمش ميزان. هكذا نطلعوا مليح هذا ربع الكاس اللي زدتو، يعني بالمجموع كاس وربع. راح نخليكم المقادير مكتوبه اسفل الفيديو هكذا. وبالنسبه للنواشف راح ندير 3 كيسان تاع فرينه وزوج علب تاع خميره كيميائيه. هذا مكان نحطوا كل شيء يتخلط على درجه عاليه، يعني خلطوه ليه بصح ما تبالغوش في الخلاط باش ما يجيكمش معلك. يعني غير تشوفوا الفرينه تخلطت واندمجت مع المكونات حبسوا. انا درتها 30 ثانيه مامبا. ليه تخلطت لي. شوفوا باش يجيكم مشقق، بغيتوه يجيكم مشقق ويجيكم فخفخ وشباب، خلوا العجينه تاعكم تخمر كما نقولوا حنايا، تقعد مده. انا خليتها مده تاع ساعه. الا شفتوا الحال سخون خلوها في الثلاجه، تقدروا تاني تبيتوها ليله كامله طبعا في الثلاجه، ما تخلوهاش هكاك. شوفوا الخليط كيفاه يكون، ما يكون جاري ما يكون ناشف. هذا هو القوام المناسب لها. هنايا جبت هذا المول تاع لي مادلين، حطيت فيه لي كيسات هادو، تعمروهم 3 أرباع يعني ما تكملوهاش للفوق، وتزينوها بالسكر. بالنسبه لطريقه الطهي لازم تشعلوا الكوشه تاعكم على اعلى درجه. بعد اللي تسخن مليح حطوا المادلين تاعكم مده 10 دقائق فقط، ما تفوتوهاش. تقاس ما يتشقق برك، ومن بعد نقصوا له النار كاع وخلوه يطيب مليح من الداخل. بعد اللي يطيب ويتنفخ لكم ويتشقق شعلوه من الفوق وتمتعوا بالبنه.